عليكم السلام. كيفك؟ الحمد لله. ما شاء الله عليك، والله اعمل لك follow هي الاول. شكرا. والله ما شاء الله عليك، عليك. منورة البت. عايشك. من تونس ان شاء الله. اي. نحب الشعب التونسي برشا. والله؟ ونهبلوا على النادي الافريقي. لا لا، انا نحب الترجي، ما نحبش الافريقي. النادي الافريقي حتى هو تاريخ. والله الترجي هو تاريخ، مش الافريقي. شوفي les deux يمثلوا l'Afrique، يمثلوا Tunisie في l'Afrique، les deux légendes. Les deux équipes légendes. الياس الياس، علاش يكتبوا لي هند؟ هاد هند راه دوزنا على 53 يوم ديال الحبس، ودوزنا عليها 7 شهور هربانه وهي ما كايناش. هاد هند بحال عايشه قنديشه، يعني بتعرفي فكرة عايشه قنديشه اللي مش موجودة وهما بيحكوا عليها. المهم خليك من هند، هاد هند عندنا شبح زي عايشه قنديشه، ولكن عايشه قنديشه ما دوزش عليها شي واحد 7 شهور، وحنا دوزنا عليها 3 شهور ديال الحبس. عايشه قنديشه ما كايناش ودوزنا عليها الحبس. لا ولاو يقولوا لها عايشه قنديشه الدراري، وهي ما كايناش وداوين عليها. كملي كملي لي الياس. وعلاش دوزت عليها الحبس؟ لان في مواطن مغربي، انا عندي 3 اخوه، وفي شخص بدا يقول بانه عنده اخته اسمها هند، يعني اخذ ورد في الكلام معاه، عمل فيديو اخذت ورديت معاه في الكلام، يدي سبقاتني، لكمت 3 لكمات وضربه مقصيه. 3 لكمات وضربه مقصيه هكا ديك الجاكيطه الصفراء، ومشى déclara وقال لي مشفروا ليا، وحنا ما شفرنا لي والو، حنا دايزين غادي لسيدي بوزيد، ولكن كلشي داز والحمد لله. ويسمح لي، يسمح لي راني ماشي ندمت على داكشي اللي درت، mais يسمح لي، يسمح لي بزاف. فهمتي الان؟ ايوا كيفك انت؟ الحمد لله. 3 لكمات وضربه مقصيه. واو، مش normal. انت مغني؟ نعم انا مغني. شنو تغني؟ عندك صوتك حلو؟ صوتي كنت في The Voice، خرجت من ثمن النهائي، لانه كان ابن الاردن. نعم كان بسير ساسين ابن الاردن، ومرروه عشان هو ابن الاردن والجمهور يبقى يجي ال stage. Okay. اي اغنية طبعا الجمهور. مع السلامة، bye. سلمي لي على الناس تونس. Good luck، good night. الدريات صغار هذه لغة و rythme، فهمتوا؟ الدريات ماشي هما الهدف ديالنا الدراري دابا. الدريات دابا حنا ولينا باغيين دريات بنات فاميليا، ولينا باغيين يقطعوا الشانطي وهازين وصله ديال الخبز. حنا باغيين نتزوجوا، باغيين نباركوا مع نسيب. هي مخاصمة مع با اصلا كاريه في الرباط ولا في كازا ولا في طنجه و influenceur، كنديروا حنا تنتزوجوا مع هادي. غتبغي نسيبك ما تلقاهش، يوقف معاك في شي حزه ولا في شي خريعه، يوقف معاك يبرك معاك في قهوة. حنا ما قلناش فاميليا اللي با واخا يكون خدامه في الرنقه تلاقى معاه. لاباس غاية الياس. نوال الياس متشرفين، راح اعمل لك اضافه ونتلاقى بعدين، عندي خصم درب. لا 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 لا، دقيقة دقيقة. نوال، جمالك يا نوال، والله الا اجمل وحده في الجزائر. طول عمرك، وتحياتي لخاوتي المغاربة. شوفي اقسم بالذي اوقف السماوات بدون عماد، لانت احسن واجمل وارق واحلى بنت في الجزائر. ما قلبك زين، الله يزين لك الايام ويحلي لك الكلام ويعلي لك المقام ويرضى عليك ربي ونبي وخاوه. والله العظيم لا عندك واحد فلتر غاديك النار، غير ديك النار نوال فاش مشى لك الفلتر تبدلوا شوية الترتيب. Mais دابا والله الا راكي باقا انت هي رقم 1 في الجمال. الفلتر رجعك واحد 20 مرتبه الله. Mais دابا قنبلة الموسم. انا اصلا مزيج الفلتر للنساء ماشي للرجال، مزيج الفلتر اللي دايرينه للنساء ماشي للرجال. وقولي لي حقا، صوتي على ولا انت وقيلا تما ليه ما صوتيش؟ صوتت عليه بالقلب والروح والحمد لله اللي ربح. المهم جمع الادوات. اصلا حقا السلام عليكم، من بعد نتلاقاو من بعد، bye bye. عندي جولة. شوف سلم لي على شابه ورده، شابه ورده، شابه ورده. هذوك الانتخابات اللي دار الرئيس طبون راه تحصيل حاصل. انتخابات راه بعطايا اللي راه وسطالين القحبه مو ما داهاش ب 96%. وستالين الدراري كنقول لكم اولا ستالين وما داهاش ب 96%، وهتلر وما داهاش ب 96%، وتصوروا معايا طبون داها ب 96%. وراه اللي صوت راه مشى صوت، دوك الوراق راه تلاحوا، راه كانوا وراق واجدين. وتعرفتي شنو هي 96%؟ حتى شي بيريز دابا يعاود انتخابات باش يولي رئيس الريال وما يجيب 96%. 96%. سيروا اخويا نتوما عايشين بخير، سيروا عندكم نتوما الغاز، ولكن ماشي في دولتكم، عندكم الغاز في كرشكم، في القولون العصبي. نتوما هبل، رئيس خاصو القحبه مو كبر من بايدن خاصو يحيد، ولكن ما ندخلوش في السياسة واحتراماتنا الشعب الجزائري. ياكو الدراري كندوي بعض المرات، كندوي بعض المرات كندوي. وجزائريين في كومونتيرات وراني واحد الدريه وراتني commentaire ديال الجزائريين، قال لك في هاد الهضرة حنا معاك الياس، حنا معاك. وعليكم السلام ورحمة الله. كيفك؟ الحمد لله، ازيك انت؟ والله منورة على المرة اللي فاتت، ما شاء الله عليك. الله يخليك. يعني قمر، يعني بشمس وقمر، القمر وشمس. شمس؟ قمر وشمس، يعني جمالك قمر وشمس. تمام. انت كيف الاحوال؟ والله الحمد لله. ايه التيشيرتات الجامدة دي؟ دي بتاع المولوديه، مولوديه الجزائر، ارسل لي الكابو، يعني الرئيس الالتراس بتاع المولوديه ارسل لي هذه، ما فيها اللي يمشي لهيه، كفاكي هذه، ارسل لي هذه. جميلة ما شاء الله، الله يقعدك. والله ما تكون شيء جمالك. قولي لي مصر عامله ايه؟ مصر كويسة قوي الحمد لله، الجو بدأ يظبط خلاص. حبيبتي مصر الحمد لله كله تمام، كله تمام. كان عندنا السيسي مسك الكرسي تاني. انت تاني؟ انت مش انت. لا العيش كم الرغيف العيش في مصر؟ كم الرغيف العيش في مصر الان؟ ما باكلش عيش والله العظيم، ما باكل عيش، ما اعرفش. بتاكلي بالفرشه؟ منع النشويات كلها. لاني انا بعرف مصر كيف تسير من العيش. لو كان ثمنه رخيص مصر ماشية تمام، لو كان غالي مصر في ورطة. والفول طب انت بكام بقى الرغيف؟ احنا عندنا بدرهم، يعني حوالي كام جنيه مثلا؟ الحمد لله علق، الحمد لله. هيحبسنا قسما بالله الياس، لا يحبسنا قريب. المشكلة ان هو بعيد، انا اللي هلبس في الحيط. لا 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 لا، تلبسي في صدري. انت فين؟ قولي حدوتة. حرام عليك بقى، انت عايز احكي لك نكتة. انت عايز مني ايه؟ احكي لك نكتة مصرية. احكي لي. لا بس مش سياسية. لا لا لا، دي بيقول لك مرة اخطبوط التقى مع اخطبوط، قال له السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم، لأن الأخطبوط عنده 6 أيادي خفية. مع السلامة، والله ينورك، والله منورة، والله بحبك كثير. معذور ضحكني راه باش تضحك هادي، راه خاصك تضحك 1000 وحدة. كنز الاحتياطي، هاد الكنز الاحتياطي غيكون شي كنز، غيكون شي كنز خاصنا نكتشفو. محترمه مارادونا اللي في القبر انا، والله ترى اما نحوم اي واحد. ناري نوريل، ناري نوريل، ناري نوريل، بالفرحه ما طلعتهاش هبطتها. ناري نوريل انا. السلام عليكم. كيفك يا ملاكه؟ والله الناس الكل يقولوا لي الياس الياس الياس، لانك لما مشيتي حكيت عليك كلام كثير برشا حلو. حكيت عليك انت؟ انا حكيت عليك انت كلام حلو. يا عم بو حبيبي ميرسي. والله مثلا قلت لهم من بين اجمل البنات اللي شفت. عايشه وانا رحت رومانيا، رحت انا نزلت عشان كان عندي مشكل. خاطر انا الحقيقة في بالي نزلت فما مشكلة، يعني ما حبيت تلعب معي. لا مشكل عندي، لا مشكل عندي. قدمي لي صديقتك هذه اللي عندي خريب خارجه. مرحبا ma sœur. دير المساج. ليه اختها ma sœur؟ خاطر مش باين وجهك. واش ma sœur زعما في السبا كدير ماساج ولا شنو؟ زعما ما فهمتش. عندنا في المغرب ma sœur هي كدير الماساج. يا هيلا بدل تصويرتك خاطر مش باين وجهك. شكون خلاتها الاخرى مزيانه؟ ديري شي وحده زوينة، ديري ديالك صاينه. يبانوا هادو، يبانوا هادو. حتى الدريه اللي بغيتي تعرفها واعرة ديال البحر. صافي حلوة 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 كثير والله. انا عملت لها متابعه. حلوة ولا بنش حلوة؟ والله شوفي حلاوتك فاتت الحلاوة، حلاوتك تعمل سكر، مرة سكر حلاوتك. شكرا والله شكرا. والله اقسم بالله حتى مهلبية، والله مهلبية. قولي لي اش اخباركم؟ وين راكم مصيفين؟ يا هيلا حاجتي بوجهك يا حبي. يا هلا هلا نوريك حاجة أخرى يا ليس. هلا هلا حبي. oui أنا سمعت حبي قلت حبي. ورينا وش يا هيلا ما تزرعيش معاه يا هيلا يديك. والله حتى أنت يا ملكة والله ما شاء الله جمالك. لا يطلع لي للميتي اثنين. ومازال قحبة دمه يطلع 7000. غتعي فينا ورينا وجهك. ترى الناس هنا المغاربة، مغاربة راه كرماء هادو. رانا اصلا كنسكن في مدينة جديدة، الاراضي خوا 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 ليس، خوا خوا يا ليس. حنا خوا خوا اول حاجة مع الشعب الجزائري. عندي 500. حنا اول حاجة خوا خوا مع الشعب الجزائري ونحبوا المولوديه، ولكن حتى انا راني مشهورة في تونس، حتى انا مشهورة في تونس. راه باينة فيك مشهورة يا ملكه. ال live نتاعي 1000 يا ملكه. خلينا من 1000، خلينا يا شو اسمك؟ شو اسمك؟ اسمي هيلا. هلا كم عمرك؟ عمري 29 يا ملكه. ماشي عشان عمرك 29. انا عمري 31. انا عمري 31. 31 ما شاء الله ما شاء الله. عايش الان في نيجيريا، في لا مش في نيجيريا. أنا عايش الآن في دبي وبشتغل مع شابات نيجيريات في الهاكر وفي كريبتون. شنو تعمل في الدنيا؟ الدنيا هذه الدنيا كنتسنى نموت. نتشرفوا مرحبا بك. كنتسنى نموت نجي وما باغيش نتغفل. مرحبا. حيت أخي بحاجة هي تموت على غفلة. راه تصرفيقه على غفلة راك يا ريتها. وتصوري معايا انت الا جات الموت على غفلة. ايوا قولي لي فين راكي مبحره هاد مغني مشهور؟ بلاتي بلاتي انا جاي نمشي نيك واحد.